معك أنا خير تقول لا. لا وألف لا عبارة بنقولها كتير لكن بنقف عندها، ما قاعدين ناخد خطوة لقدام وننطلق في مشاوير الحياة. الكلمة من حرفين اللي بنقولها قبل ما نقول نعم، بنقول لا قبل ما نقول هاي. محتاجين حاجات كتيرة نقول فيها لا. كم وكم منا قالوا نعم ولكن قلوبهم ووجدانهم وأذهانهم تقول لا. فإحنا محتاجين نتعلم نقول لا، لكن قبل ما نتعلم نقول لا هو إحنا فهمنا بنقول لا لشنو؟ أنا شخصياً بقول لا للكراهية، لا للبغضة، لا للحسادة، لا للجهوية، لا للقبلية، لا للتحزب، لا للحرب، لا للموت، لا للدمار، لا للخراب، لا للفقر، لا للجهل، لا لعدم الوعي، لا لعدم التعليم، لا لعدم الإدراك، لا لعدم التعاون، لا لعدم التكافل، لا لعدم الحنية، لا لعدم الحب، لا ولا ولا وألف لا. ويطول الزمن عندي لاءات متكاثرة وانت عندك يا تلا.